شي واحد فيه لا غريب كيحس بالكحه خاويه كيسوق موطور غتكون سبب ليه في الشفاء. كيسوق مسكين كاميو كيشد الطرقان غتكون سبب ليه في الشفاء. كيكني مسكين ومعذب غتكون سبب ليه في الشفاء. اي مشكل عنده في الجهاز التنفسي، انا الله يرحم الوالدين في هذا البرد بغينا الاجر. سيرو خطير اللي كيحيد الكحه ويعاونك على التدخين ويعاونك الاطفال الصغار. انا كنعطيه لوليداتي وكنشربو انا. هاد الوصفه اللي غادي نعطيكم تبعوها بالتدقيق. عندك لا غريب ولا ما عندكش، عندك الكحه ولا ما عندكش، عندك الذبحه الصدريه ولا ما عندكش، الوقايه افضل من العلاج او احسن من العلاج، او مهم احسن من العلاج. الوقايه كناخذوا السيترون ب 6 دراهم 5 دراهم باش كاين دابا السيترون هو موجود. السيترون كنشدوه كنطحنوه كنعصروه كنخرجوا منه نص كاس. الله يرحم الوالدين. ما تخليش هذا الفيديو عندك، بارطاجيه ولو عندك في الفيسبوك. شد هذه الوصفه عطيوها الناس، عقلوا عليها بالتدقيق. نصف كاس حامض او سيترون او ليمون اصفر، نصف كاس. هو نصف كاس نديروه في واحد الطنجره. الطنجره اللي كديروا فيها كاسرونه، طنجره اللي المهم ديروه. شدوا العسل كتاخذوا 3 د المعالق كتضيفوهم لذاك السيترون اللي درتو، الحامض اللي درتو، كتحركو مزيان وهو كيطيب. بين ما حسيتو به انسجم مع بعضياتو حيدوه خليوه تيبرد. عطيه لامك اختك خو شربوه غتفكرون. كتولي هنا ما كيبقى فيه والو، ما كيبقى حتى مشكل. بعد الافطار وبعد العشاء الا بقى البرد ودخلتي الا بقيتي كتكح، انا درتو البارح ودرتو هو البارح ودرتو لولدي، الا بقيتي كتكح دخل عندي قول لي زين الدين انت كذاب. مجرب